اكفس كار في العالم، كيران تاع السوق. كتوصل للمصيد مدقدق، اللهم بارك. في سبيل الهواية. سي هو السنة اسم ذاك جرا إنا غازو فونا اللي تيوي تسدار ومان المليح اريد تشدار اسم اختي الدكان اللي ما ريح البيرشان كان هذاك يوقع اسواك الشون نجري الشون هي انا مدنش تروح تو. عدنا والعود أحمد. رحلة فردية إن شاء الرحمن فيها واحد 4 الليلات سولو، نديرو formatage physique و moral. هادي من جهة، ومن جهة أخرى اللهم بارك جيت في واحد الكار عريبات أكفأ car جيت فيه في المسيرة تاعتي. لا كرسي مقاد، لا فين تحط يديك، البالي مدقدقين، الجاج اللوراني دايرين لا عود، contreplaqué. الا جيتيها في هاد الكار خاصك سيمانه congé ديك العيا تاعو. à part الجلسة اللور جهة الموتور، الريحة ديال الموتور تا هي. المهم اللهم بارك، ما عندنا ما ندير، صبر جميل. بحال هاد الكيران تاع عريبات خصهم يحيدوهم، خصهم يصيفطوهم للفوريان ولا يصرفوهم حديد يتباعوا الكيلو، عندهم الرباح باش يبقاو يسيركيلو بحال هاد الكيران هادو. حشومه والله حشومه. Mais c'est le Maroc. Le Maroc que j'aime. خاطر الخواطر، خاطر البروفيسور، وخاطر الوالدة والناس الزوينين. توحشنا البحر، حنا رجعنا ليه بعد غياب طويل على حسب الموفيطه. كانت المنزلة شوية حرشه وكان الريح. وهاد المرة هادي خديت le risque، واخا بالي فوين تقولوا المنزلة شوية قاصحة، كنا نتكلوا على الله. هذا ما كان من ادغال تفضنا. كيبان لي بعد البحر مكاوي، البحر كيبان لي من هنا مهرس، ونتمنوا ما يكونش شرقي. نويطه من النويطات، الله يجيب سمينا كيف العادة. هذا ما كان، ها البحر، ها الغابة، وها الجبال، التركيبة الثلاثية. بالنسبة لل trajet اللي درت كازا صويره، كاين واحد départ كيخرج مع 12 6 الصباح كيكون في صويره. بالنسبة لل tarif ما بين 70 80 90 درهم، كيعطيك مع 6 الصباح، مع 6 كتلقى الكار كيطلع الانزكان. قطعت عنده بشي تقريبا 10 دراهم حتى لسميمو، ومن سميمو بقيت كنتسنى الطاكسي على ما يعمر شي ساعتين وانا كنتسنى فيه عاد باش جاو البلايص ب10 دراهم. ومن بعد كيبقى لك السكر تاعه ما بين 30 و 40 دقيقة على حسب الثقل اللي هاز معاك. كنتي خفيف راه غادي دير 30 دقيقة، كنتي معمر ومشارجي راه عندك واحد 40 دقيقة. حيت parfois كيكون هاد الطلعات هادو كيخصك اليوم الموتور يكون chargé مزيان، خصك direct دير ال démarrage ال premier deuxième troisième باش يلاه تشد معاه حتى هادو. هذا هو ال plan. المهم بعد الريح ما كاينش هاد الصبحية هادي، ولكن 100% غيتحرك في العشية. هذا هو ال plan كيكون في طابنا في الغالب، كتكون منزله في الصباح حنينه، وفي العشية تغدى ونعس وجبد عليها. الريح شوية كيديرونجي في la pêche، انا بعدا كيديرونجي، انا ما كنلقاش فيه راحتي، surtout الا كنت خدام ب la touche. خاص السبيبي يكون مقتول مع الماء، خاصو يكون مغيب. باش يلاه كت maîtriser la touche مزيان. اما الا كان الريح، انت تجر وهو يجر. هذا ما كان في سبيل الهواية. واحد النواطه حتى هي وقعات في ال départ ديال هاد ال circuit. اختاريت على انني ناخذ congé في هاد الوقيته هادي، بعدت على الاعياد وبعدت على شهر 6 و7 باش يكونوا كيران خاويين، حيت مولف كنطراكا اللور وكنجباد عليها باش كتوصل au moins مرتاح. ملي تلاقيت مع هاد الكار هذا، اللهم بارك، VIP، كان فينا النعاس مشى، كنا شبعانين، جانا الجوع، المهم كلشي تقلب، mais الخير فيما اختاره الله. يعني انت واخا كدير الحسابات ديالك في اطار التجربة اللي درتي، ولكن parfois ما كتصدقش، حيت الظروف هي اللي كتحكم. حيت كاين يمكن شي موسم كاين في النواحي تاع عبده، شي سمعت عباد الله كيهضروا داكشي علاش الكار كان عامر. هذا ما كان. غادي ننزل ان شاء الله لهذا المصيد هذا، نجمع فيه الطعيمه ونرتاح فيه ونصيدو فيه، عاد نمشي للعشه اللي غنطونطي فيها، باقا بعيدة واحد شوية، حيت دابا البحر مقجوج ماشي marée كبيرة غادي تقج، يعني خاصني نمشي نموفي الطعيمه تاعتي au même temps نرتاح ورخا لله. جايين ديفولاو، جاب الله شي مرحبا، ما جابش الله مرحبا. هذا ما كان. دابا السطيحات كاينين باش نجمع الطعمه. يلا جاب الله مشيت لذاك المصيد وطونطيت اللي كنمشي ليه ديما، ما يقدنيش الوقت. والله ما نجيو نشوفوا l'affaire هنايا، ما تعرفش اش كاين، تطرشق لينا على شي عومه ما رشقاتش لينا حتى الغدا. المهم نشدو ستون خاطر با جمال والرئيس حمد، رياس اختصاصيين في البوبيط، وخاصة رياس كازا اللي ولاو محترفين في جمع عدود البوبيط، من أحسن وأفضل الطعوم. الله الله. حنا دابا نجيو هنايا نحطو ال partage تاعنا. هاد البلاصة هادي شحال خطر طونطيت فيها، حتى هي زوينة هادي، اللهم بارك. هي الا كانت marée كبيرة ضربك train غديرونجا، هاد les zones كاملين كيعمرو، هذا دير فيك ترج. هذا ما كان. ال jacuzzi royal ديالي هو هذا، هنا ملي كنجمع الطعوم، اللهم بارك. هذا ما كان. Allez! يا الحطة خاصها تكون بحال هكا محزمة ومرزمة باش كتمشي à l'aise. طوينطة هاد القصيبة هادي واخدة هي والمولين تقريبا شي 100 درهم. نشوفو واش غدير معانا la pêche، نشوفو الرزقة شوية. هنا المواد الأساسية اللي كنحتاجها، الأساسيات. الحطوط شد الضليله. بالنسبة للمونتاج هو هذا اللي غنخدم فيه، سراب سناره صغيرة وقميمه رقيقه. بالنسبة للطعيمه ها هي فين حاطه كتبرد. اللهم بارك. اللوز تاع الحوت. الله يجيبها سمينه راه بحال شكل ديال الكواريوم. كيبقى اليس كاين الريح 16-0 مع الزمن ديالو. الله تعالى طيب وين الشرقي خلانيش نصيد في واحد البسيط ديرونجاني بزاف. دابا غنمشي نطونطي ديك الساعة نشوفو ال plan. هادشي مسيد مستور هنايا هو هذاك ما لقيتوش. النوم هو الكسل. allez allez الدنيا خاوية، البحر مدقدق، على عيني الريح شي 40-50 كيلومتر في الساعة اللي كاين. كيدفعني من واحد المصيد واقف فيه، دفعني شي جوج مرات ولا ثلاثة، عرفت على انه خصني نشونجي الخطة. هذا مكان واحد النويطه من النويطات بعجاله. عندك هاد les starlights تاع الضو هادو ناضين كيتشارجاو، هادو احسن من هادو، هادو ناقصين هادو، ولكن هادو اللهم بارك كيضويو مزيان. هادي من جهة. كاين واحد النويطه حتى هي هادي automatiquement ملي كتجر السبيل كتبدا تغوت كتكلينيوط. الطعوم هادي غنطلقها، هادي هز البيض، هادي تمشي في حالها. الله الله كان غادي يقرصني حتى لا صاحبي، ضاحكين معاك، تا ضاحكين معاك، انت باغي ديرها بصح حتى لا. اللوز تاع الحوت هذا اللوز. هذا صبرات معايا من الصباح وهي عندي هنا، ما كان القيسان والو، الريح اجبدت عليها. هذا مكان خاطر الخواطر.